هعمل حلى السجودانة، بيتكون من ساجو، نص كوباية، معلقة هيل مطحون، ممكن نحط مية كادي، وعندي هنا لتر حليب. هغلي الحليب، هضيف نص كوباية سكر، معلقة صغيرة هيل مطحون، وهضيف غطا مية كادي. وادوب السكر، وهضيف نص كوباية ساجو، واقلب عشان ما يتحرقش لحد ما يبقى لونه شفاف، يكون استوى شوية شوية، يبقى كثيف. بفضل اقلب عشان ما يلزقش. بصوا لسه الحبات مش شفافة كده، خلاص الحبات كلها بقت شفافة. خلاص ده السجودانة خلصت، اسكبها في الاطباق. اللتر حليب عمل 5 اطباق، بعد ما تبرد بزينها بالفستق او بوز الهند.